هلا احسن بألف مرة من داعش. لا الحمد لله هلا احنا بألف خير من الله على دور داعش. يا ريت انه الكهرباء تكون 3 ساعات بالنهار متواصلة لحتى الواحد يقدر يغسل غسيل بيته مثلا، يسخن ميته، وبالليل 3 ساعات كان منيح. الله يوفقكم وإن شاء الله إلى الأحسن، وإن شاء الله الله يقدركم على فعل الخير وتجي الأيام أحسن إن شاء الله. الله كريم. وضع البلد يعني أنا عم طلع ما في أحلى من هيك، عايشين بسويسرا والله العظيم. يعني كل شيء متوفر، كل شيء متوفر ضمن البلد. وفي شوي شوارع لأنه خلص توقيت الشتاء، في شوي شوارع لسه ما خدموها، وباقي كل شيء متوفر ضمن البلد. مشافي شغالات، خبز بي، مازوت عطوا لكل الناس، يعني كل شيء متوفر بالبلد. والله يعطيهم ألف عافية. وضع أمان، استقرار، أهم شيء وضع الاستقرار، عايشين بالأمان واستقرار. في خبز بي، مازوت بي، شغلات بي، البلد نعم هذا البلد قايم عامر الحمد لله. إيه الوضع عنا الحمد لله تمام، كويس كتير. يعني الخدمات كويسة، كمازوت الحمد لله يعني ما انقطعنا أبدا. كذا مرة أجوا كمان توعية صحية مشان التلاميذ، وعون حكوا معهم كذا عن النظافة، هيك شغلات. الكهرباء عنا كويسة، المي كويسة، النظافة بالشوارع وكذا كويسة كتير. بس بدنا شوي عند المعتمدين تحسين بشوي بنوعية الخبز، يعني في عوائل ما بيقدروا يشتروا إنه الخبز السياحي أو شيء. صحي الحمد لله، صحي وضعي كمان، بس قلة عمل صاير. يعني عم بشتغل مصروف صعب.